مرحبا فيكم واهلا وسهلا فيكم في حلقه جديده من عرفتوا شلون. معاكم امين التاجر. ريسك 5 مر عليكم الاسم؟ في حين اذا ما مر موضوع الريسك 5 خلوني ابدي واقول لكم انه هو شيء جدا فظيع وبشرح لكم الحين بالتفاصيل. طبعا في عالم المعالجات يمكن مر عليكم انتل، مر عليكم شركه اي ام دي، مر عليكم شركه اللي معروفه يسمونها ارم. ايش لها الشركات وايد مشهوره؟ لان ميود لها تخصص وايد صعب اللي هو تصميم المعالجات او المايكرو بروسيسورز. هاي التخصص من اصعب التخصصات لانه يمكن ذكرنا في السابق لازم تكون جدا فنان في موضوع الفيزيكس، موضوع الفيزياء، لازم تكون متمكن من موضوع الكهرباء، السيركت ديزاين، كل هاي التفاصيل لها علاقه بتصميم الالكترونيات وتصميم الرقاقات الالكترونيه بالتحديد. موضوع الشيبس من اكثر الامور اللي يتطلب من عندك مهاره وسكيلز. لكن الخلاف ان شركه ارم، شركه انتل وشركه اي ام دي متعارف انهم وايد صعبين من ناحيه قانونيه. يعني لو انت مثلا طالب وتبي تكتشف مجال المعالجات قاعد تجرب اي شيء له علاقه بالملكيه الفكريه مالتهم راح يخلون حياتك جحيم، لان هذا الموضوع بالنسبه لهم موضوع وايد سيريس وما يبون اي غشمره لها علاقه بالموضوع الملكيه الفكريه. فحتى اذا كنت طالب انت مهدد في خطر اذا بتسوي شيء له علاقه بانتل او تبي تحاول تسوي ديزاين يشبههم او شيء من هالقبيل. فبسبب هاي المشاكل حتى في البزنس الشركات تعاني. يعني مثلا اذا انت كشركه تبي تصمم لك معالج جديد، مثلا معالج تخيل ان انت مثلا شركه مثل كوالكوم تبي تصمم لك معالج جديد، معظم الوقت الشغلات والخواص اللي موجوده داخل المعالج مالك ما بتسويها انت من اول جديد، ما بتصممها من البدايه للنهايه. مثل ما قلنا في السابق كنا قاعد تسوي ليجو، كنا عندك قطع ليجو، تقول مثلا انا بروح الشركه اللي اسمها ارم ابي اخذ الديزاين مالها واخليه داخل الديزاين مالي. كأنك تشتري قطعه صغيره تاخذ الحقوق مالتها على اساس تستعملها في الديزاين الكلي مالك. شركه مثل ارم شو تسوي؟ ما تصنع الرقائق بروحها، فقط تسوي تصمم، يعني التصميم يكون من عندها، لكن انت كشركه زين مثل كوالكوم تاخذ الديزاين وتطبعه انت على هيئه شيبس بنفسك. طبعا هذه بالنسبه حق شركه ارم. فشركه ارم معروف عنها بشكل خرافي انه وايد ما ترحم في موضوع الملكيه الفكريه، ابدا ما ترحم. وبهاي السبه صار عندنا الحين شغله جديده يسمونها الريسك 5. شنو الريسك 5؟ الريسك 5 is an open source standard، معناته طريقه جديده حديثه ان احنا نصمم معالجات. هو مو بمعالج، هو طريقه جديده، مجموعه ستاندردز تخلي الشركات الجديده تتفق على الهيئه واللغه اللي بيفهمها المعالج اللي يصممونه. يعني شركه مثل ارم في عندها مثل ما نقول لانجويج معينه، لغه معينه يسمونها الايزا او الانستراكشن سيت اركيتكتشر. هذه اللغه اللي تسمح حق كل الشركات تتعامل مع المعالجات اللي جايه عن طريق ارم، فكأنها اللغه المختصه مالتها. اي حزه تبي تستعمل اللغه مالت ارم لازم تدفع لهم رويالتي، وهذه المشكله اللي تخلي العمل مع ارم شيء وايد صعب. انت لازم تدفع لهم في كل حزه حتى لو ما بتاخذ الديزاين مالهم، بس لان بتستعمل اللغه مالتهم مالت الهاردوير يسمونها الايزا لازم ان انت تدفع لهم الرويالتي. ومو بس دي، يعني الارم نفسهم يخلونك توقع على مليون الف ورقه قانونيه، يعني اي غلط تسويه تروح عليك مثل ما نقول. انزين الحين شنو فائده الريسك 5؟ الريسك 5 ستاندرد مفتوح بدون اي شروط، بدون اي قوانين صعبه. تقدر تاخذ انت اي كمبيوتر تشيب تصمم انت بروحك الكمبيوتر تشيب والرقاقه الالكترونيه مبنيه على ذي الستاندرد اللي نسميه ريسك 5، وتضمن ان تقدر تبيع وتقدر تتعامل مع الاوادم بدون ما تدفع حق اي لايسنسز في المستقبل. فهو اوبن ستاندرد. وطبعا الاوبن ستاندرد من الاشياء الجميله فيه ان اشتغلوا على فتره طويله خلوه مهيئ انه يتعايش مع يعني مع الزمن. ففي عندنا خاصيه يسمونها الاكستنشنز. انت مثلا لو بتسوي لك معالج من نوعيه الريسك 5 مو شرط تلتزم تسوي كل الفيتشرز اللي فيه نفس المعالجات الثانيه، تقدر تقول انا ابي اسوي سبورت حق الاكستنشن اللي يسمونه ام مثلا او الاي او الاف، وطبعا كل حرف يمثل دائره كبيره من الفيتشرز اللي راح تكون مدعومه داخل السي بي يو مالك او المايكرو بروسيسور المعالج مالك. فخاصيه الاكستنشنز تسمح لي ان انا اختار بالضبط شنو ابغي، مو لازم ان انا اسوي كل شيء. فغير ذي الاوبن سورس نيتشر، طبيعه الاوبن سورس تخلي الاوادم يشاركون الملفات، يدرسون بعض الديزاينات. الحين الكتب الجديده صارت تطلع عن الريسك 5، صاروا ما يسوون كفر حق البروسيسورز اللي من نوع ارم وانتل، لانه مثل ما قلنا القانون وايد يصعب الموضوع لنا.
ما نقدر ندرس المعالجات، ما نقدر نطرش حق اوادم كود نقول لهم شوف الكود تعلموا منه، كل شيء يخوفنا في مجال القانون. فالريسك 5 بروجكت وايد حلو. وبعد اذا حابين تشوفون بعض المعالجات مفتوحه المصدر اللي ان شاء الله راح نشتغل على بعض منها السنه الجايه، في موقع اسمه اوبن كورز وايد حلو معروف في شفرات مفتوحه المصدر حق الديزاينات مالت بعض البروسيسورز. مثل ما تتذكرون في بعض البروسيسورز اللي ذكرناها في بعض الحلقات القبليه مصممه بلغه الفيرولوج، في موقع اوبن كورس تقدرون تشوفون شلون هالمعالجات صمموها. طبعا اذا حابين في كتاب وايد حلو اسمه كمبيوتر اورجانيزيشن اند ديزاين اذا مو غلطان حق هنسي بيترسون، تشوفوه بحط لكم اياه هني، وقولوا لي لو بسوي لكم معالج جديد شنو بتخلونه يسوي وشنو بتسمونه. اشوفكم الحلقه الجايه.